السلام عليكم l'équipe, j'espère que vous allez bien ومرحبا بكم bien sûr في l'Harmonix TV. Je sais كاين بزاف les abonnés جدد, alors مرحبا بكم, ان شاء الله كاع تكونوا انتيك des membres actifs في لايبنان ارمي. اليوم جيت معاكم bien sûr باش نديرو l'unboxing تاع حنونتي جديده alias la PS4 édition God of War. Alors شريتها البارح, والبارح j'ai fait une annonce sur Facebook machin et tout. تامنوا باللي من البارح مازال ما مسيتهاش حتى لدوكا. Alors là il est 8 du matin, كملت الخدمه على 7, alors دخلت نجري باش ندير لكم l'unboxing هذايا, sachant ما عنديش بزاف الوقت ومازال ما رقدتش, راني مطروش كاع. ما نحكي لكمش حياتي, bien sûr l'équipe, je compte sur vous. اذا انت راك تشوفوا ما راكش abonné, abonne-toi في la chaîne et like la vidéo, commente شويه تفاعل, ماشي شويه, max تفاعل, parce que شكيت هذه الحاجه هذه عفسه مفقوده بزاف وقليل اللي راه راح يشوفها. Donc انايا bien sûr je la partage مع les abonnés تاعي. Alors l'équipe, انايا فتحتها البارح mais ما شفتش la console كيفاش دايره, نكذب عليكم. فتحتها جبت غير le jeu. Alors le jeu هاوليك راكم تشوفوا فيه, c'est le jeu تاع God of War, راهو sous blister مازالو جديد راك تشوف, et c'est l'édition day 1. Au fait هذه l'édition راهي مكتوبه بال jaune هنايا, ne peut être vendue séparément, معناتها هذه l'édition تنباع غير مع la console برك. عفسه vrai مفقوده, ça veut dire que c'est édition collector confirmée. Voilà la console تاعنا, bien sûr ها هي la boîte. C'est voilà, c'est une boîte personnalisée ب l'image تاع Kratos et tout et tout. C'est quand même quelque chose de يبنن كيما نقول لك, شايف. Voilà كي تفتحها, alors نعطيكو l'unboxing تاعنا. Bien sûr مازال ما جايه داخل واحد الكارطون بيض. Alors ها هذايا la boîte تاعنا, c'est que du carton, راني نحيتها. Voilà, et là نعطيكو le vrai unboxing تاعنا. هاي جايه في كارطونه بيضه simple يمبل. Alors bon l'équipe, انا رايح نكيتي لكم الفاتشه تاعي باش هكذا تشوفوا مليح واش كاين في الكرتونه. Voilà, ولا غير شويه برك. Alors نجبدو بالحبه نشوفو واش فيها la PS4 تاعنا. Alors bon, هادوما c'est les واسمهم, c'est les manuels, كتابات PS4 Pro. Voilà, au fait c'est une PS4 Pro, donc اللي حاب يشوف les références, voilà. Et نكملو نفتحو la boîte تاعنا. Oh là là l'équipe, واش راني نشوف, oh là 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 là. Bref, نكسلوها, نزيدو نحطو شويه la caméra باش تشوفو مليح هكا في اليبنان كاع. Oh baby. Alors حنايا نبداو بالموتور هذا اللي راهو هنا. Alors on va regarder بشويه واش فيه لداخل. راهو sous protection عظيمه هاك تشوف كاين الصوالح اللي هذوما c'est للحمايه ينديرو في ال côté anti-choc. Et ها هي la PS4 تاعنا l'équipe. Oh là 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 là, هكا راهي على ظهرها وكي نقلبوها voilà. Oh là là, magnifique. كحل كحل شريكي كحل, شحال شابه. Regarde, صبر صبر ولا غير تدنا تشوف ليك les motifs تاعها شحال شبان. Oh là là là, درت شو هكا مع الضوء باش تبان مليحه. صبر تشوف هكا نعاودو نطلعو شويه. شوف شوف يا عزيزي شوف. Au fait tout ce qui est lecteur, branchement et tout راهم منا في les côtés. Et منايا c'est les motifs تاع God of War, c'est les voilà, c'est les runes vikings هذوك. يعني عفسه ما شاء الله مفقوده. راك تشوف هكذا استغل مع الضوء تبان مليح, راك تشوف magnifique. Alors هذايا c'est le moteur تاعنا. Elle est pas ماشي ثقيله بزاف, كنت حاط في بالي شغل حاجه عفسه ثقيله على هذا الشيء, mais non, عفسه انتيك على كل حال. Alors هذه je sais même pas اذا يحطوها واقفه ولا راقده ولا je crois نديروها à l'ancienne, نحطوها راقده وصاهي. ها هو ال lecteur تاعنا. Alors فيها branchement HDMI, فيها le branchement internet, ethernet, prise, فيها USB, فيها un seul USB مرنكه الحاله, فيها qu'un seul USB, sérieux, un seul. Ah non non, لا لا, استغفر الله. Au fait من القدام فيها les branchements USB تاع la manette برك, من اللور فيها branchement تاع بالك تاع casque ولا webcam ولا voilà. Alors la PS4 تاعنا هاي هنايا بصحتنا. Et فيها bien sûr le câble تاع voilà, câble d'alimentation تاع la prise, عفسه simple همبل. انا حاب نشوف la manette. هذا هي الكابل تاع واش؟ صبر تشوف، câble USB. Oui، هذا تاع la manette، هذا باش تشارجي به la manette، ولا هي la manette تلعب sans fil، et normalement باش تشارجيها فانيك مع la PS4 ولا. هذا هو ال câble d'alimentation تاعها. مازالت المانيطه، يعني ال unboxing تاعها صغير l'équipe. ال unboxing تاعها واش فيه؟ فيه la PS4 وفيه la manette. هذا واش تشوف، bien sûr le jeu. مانيطه في اليبنان. Voilà l'équipe، هاي la manette تاعنا édition God of War. عندكم les runes هذوك ماركين فيها هكايا. عبالك واحد ال feel، ça fait longtemps ما شديتش manette في يدي، parce que je suis un vrai joueur PC. Ça fait من la PlayStation 2، PS3 ما كسبتهاش، تامن ولا غير PS3 و je l'ai jamais eu في حياتي. PS3 ما كسبتهاش parce que j'étais pas intéressé، ديك ال période كنت à fond في ال PC. Alors voilà la manette تاعنا راهي هنايا، سوبر ولا غير سوبر خلوي. صافي واحد les sensations تعاود تفكرني في يامات بكري، حسيت روحي ولا غير كي مسكت la manette هذيا حسيت روحي شيخ بزاف في الصحه، ولات ربطني في يامات PES 2006. مازال خيط. Alors oui، le câble HDMI، le câble HDMI باش نبرونشيو مع تيليفزيون. ومازال خيط راهو مختر كاع لتحت. هذا وشنو؟ C'est un micro هذايا. C'est un micro مليحه، ميكرو باش تهدر. Alors vu الخدمه تاعو جايك شغل micro cravate. OK، donc هذايا مدين لك même micro باش تهدر في ال online et tout، ولا غير عفسه. Sachant que انا عندي واسمو، عندي ال HyperX Cloud 2 وعندي الميكرو تاعو، je pense que راح نمشي به في la manette، راك شايف. ولا غير ما شاء الله، je suis super content l'équipe. Alors باش نعاود ندير لكم une dernière review، ها هي la PS4 édition limitée تاع God of War. Alors في ال pack تاعنا واش يجي؟ يجي la PS4، يجي le jeu Day 1 édition، ها هي باش هكذا تكونوا مستمتعين. كاين le Day 1 édition et كاين la manette، la manette personnalisée God of War. هكذا راني درت l'unboxing معاكم، le reste تاع les cartons et tout ما فيه والو. Donc j'espère que هذا l'unboxing عجبكم، لايكيو، بارطاجيو مع صحابكم. En fait اللي يحبوا يشوفوا PS4 Pro كيفاش دايره، اللي يحب يشوف l'édition limitée كيفاش دايره، ايه هكذايا باش تشوفوا même من PS4 لداخل Pro واش فيها، اللي يحب يشريها ولا هكذا، au moins مديت l'avis تاعي فيها. Donc انا bien sûr درت غير l'unboxing، دوك نحطها ندير لها les mises à jour تاعها، نكريي compte PSN et tout، والباقي على ربي. هكذا l'équipe، ايا مالا نقول لكم انا portez-vous bien، تهلاو في رواحتكم et à très bientôt ان شاء الله. هكذايا ايا السلام عليكم، اتهلاو l'équipe، ciao ciao.